انا هو مول هاد الدار، انا سور ناموس. خيار النامس، خيار النامس. انا الجمعي وهذو العائلة تاعي. احنا en panne في الحقيقه، غير هنا en panne d'essence. ما جينا باش نقصدوك في هذا القصر، الله يبارك، الشباب هذا تاعك. كون غير نروحو فرات بابا ما كلاه. بارك الله فيك. احنا رانا شوية مزروبين، خاطر خصنا غير شوية تاع l'essence، قلنا بالك يعني تقدر dépanner نا انت من الكراج. قسمي لحقنا برك pompe à essence. رانا كاع نحوسو على l'essence. على ثاني راك contraire. يعطيك الصحة. معليش، ما كنا نشقيوك، خاطر حنا مازلنا بالك شوية تاع l'essence نقدروا نطبعوها باك غير هنا هيا تبقى على خير. الله يعطيك الصحة. عندكم وين تروحوا الليلة هذه؟ راكم ضياف عندي، يلا تبعوني، مرحبا بكم، يلا. ما تقدروش تصوروه قداش راني فرحان، فرحان كي عمرتو لي هذا الدار. واش يعمرها؟ هاي كتر خيرك. نظن ما تعشيتوش. لا لا كتر خيرك، تعشينا في العرس قبل ما نجيو. محال محال تجو عندي وما تعشاوش. هذه زوجتي عذراكولا. خيار الناس. شوف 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 سي الناموس، شوف كيفاش محبطها في الدروج، شفت؟ ماشي كيما واحد العباد. سكتي سكتي، هذاك راه خاضي عذرا، ماشي كيما انا عندي بوزنسل في الدار، تيك واحد ينجم لك ولا حبيت نحبطك هكذا انا من الدروج. اشفع اشفع عليها معليش. ايوا شوف شوف شوف، مساء الخير. مساء الخير تاتا. سمحي لي تاتا، دخلنا عليكم يعني هكا بالبيجامات، الغالب قيمتنيش فيها تخوف. ما تقدروش تعشاو بهاد اللبسه، لازم تبدلوا. بصح انا نقدر نتعشى بالبيجامه، انا normal. علاش؟ تشوف فيك. نبدلو عذرا كولا. بسم الله الرحمن الرحيم، الله يجعل هذه الليلة خير. امين. صباح الخير الحاج. واش جابك؟ هيا جوز جوز وليدي جوز. اسمحوا لي اذا قلقتكم، راني محني عليكم بزاف. قولي لي راكم ملاح؟ طمنوني. خديجة راهي مليحة؟ راني مليحة الحمد لله. خديجة راني تقلقت، جاني خبر بلي سرقات واحد العائلة. عائلة الجمعية ماشي سراقين، وهما اللي جابوني هنايا. سمعت ثاني بلي الشرطة جات تحوس عليهم هنا، ياك ما صرا والو؟ لا لا ما صرا والو، جاو يحوسوا على عائلة الجمعي كيما لقاوها مشرحوا. واش كاين؟ رجعوا la police؟ الزهر روح ترقد، واش دخلك في الشي اللي خاطيك؟ يما بالك جابوا لي 100 مليون تاع المكافأة، وراه 100 مليون. روح ترقد الزهر. ما عندي حتى مكافأة لك. روح. امين وليدي ما تاخدش عليه. امين اتكلم شوية مع خديجة ونحي لها هذيك الغمة اللي راهي في قلبها. ماني نروح نجيب له كسمه. اسمعني خديجة، الحكاية فتحت لي عينيا كي سمعت باللي سرقوك، قلبي قريب حبس. ماشي كيما الزواج نتاعك هذا، كل شيء موسخ في قلبي. امين خلاص، ياك قلت لك بلي راني مزوجه. الزواج باطل. الدين تاعنا ما يسمحش بلا الرضا نتاعك. راني غلط. قولي لي، راكي قابله بهذا الزواج؟ لا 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 لا، ماهيش قابلة. وهي علاش هربت وجات لعندي؟ ماني انا عمري ما كنت راضية بهذا الزواج وانت على بالك. انا لا بطلي هذا الزواج، بيني لي بلي ما زلت تحبيني. لازم نتفاهموا. ايه، اذا حبيتوا تتفاهموا اتفاهموا درك. ماني خلاص ما نزيدش نتكلم. ها اسمعيني خديجة، حبيت نهضر معاك ونفتح لك قلبي. كما قلتي راكي مرأة متزوجة، ونهار تحرري من هذا الزواج المحتم تصيبيني هنا. ان شاء الله كل شيء بالمكتوب. على خير. كي شابه بنتي. صح انت تاني بابا عندك فيستا شابه. كولي بنتي كولي. وسام كولي ماما كولي، بنينة على الكيف. ها؟ ما ناكلش، مانيش جيعانه. كاش واحد يشبع من الكبده؟ خذي راي يمك. هيا كولي. با عارف دوك شوية قلب بنين او طيب كيما تحبوا انت با. يعطيك الصحة وليدي. سلم. تاع الاقرك خممت على بابك، ماشي كيما شي ناس. بصح القلب هذا بنينه، عمري ما كليت قلب كيما هذا. تسمى هذه واقيلا la spécialité تاع الدار تاعكم هنا. هذه عادة جدودنا. على بيها انا تاني شكيت فيكم ماكمش من هنا، باين الدم تاعكم ما يشبهش لتاعنا. عندك الحق، ماناش من هنا، بصح نحبوكم. الله يسلمك. على خاطرش الدم تاعكم خفيف. كل سي جمعي كل الكبده والقلب يزيدوا في الدم. حبت تقول نحبوكم على خاطر دمكم سخون وقلبكم حار. حقا فكرتني في الحار، ما عندكمش شي هريسه؟ بابا الهريسه 4 تاع الصباح، خمم شوية في صحتك. يعطيكم الصحة، والله لا عشاء هايل، كتر خيركم. هيا الدراري زربوا كملوا باش هذاك هو وقت باش نروحوا. شو معي وش بيه؟ بابا ريح بابا مريم. أني نروح عشي لي الكبدة بك التعب يا الجميع. ارتاح ارتاح ارتاح. مريم. بابا بابا أساوي دور ماما. ياس. وش حطيتو وش حطيتونا في الماء ماكلة؟ وش فيها؟ ها؟